صباح الخير عليكم كاملين، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونتمنى لكم ان شاء الله نهار زوين. سميتي فوزية، مغربية وساكنة مدينة أنطاليا بتركيا. وما تنساوش تابعوني على باج انستغرام ديالي، وما تنساوش لايك سبسكرايب وشير الفيديو. دابا كيف كتشوفوا الساعه هي 10:30 ديال الصباح، وغنمشي نشوف صاحبتي اللي من اوزبكستان خدامه معايا، ديما كنتلاقى انا وياها. وقلت نبارطاجي معكم هذا الكتاب، هذا فن لا مبالاة، اللي هو كتاب زوين وليت مدمنه عليه لدرجه اني كان ضروري داك النهار نقرا فيه واحد جوج صفحات. عاد نمشي نشوف صاحبتي. نتمنى انكم تقراوه. وهاد الجمال هادو شفتهم قدام الشلالات، كيف ما كتشوفوا تما دويره صغيره بالجمل كاينه ب20 ليره، ويمكن لك تاخذ حتى فوطو ب10 ليره. وخليكم تشوفوا معايا دابا الدخله ديال الشلال هي هادي. واللي جا لمدينه انطاليا ضروري خاصو يجي لهاد البلاصه هادي، حيت زوينه بزاف وتستحق ضرب واحد الدويره فيها واحد الراحه نفسيه لا توصف، مع الصوت ديال الشلال وديال الماء فيها واحد بزاف. الحوايج اللي ممكن ديرهم هنا، كاين واحد المغاره هي هادي اللي فيها انا هاد اللحظه هادي ممكن تمشى فيها وتكتشفها كيفاش دايره، ويمكن تاخد دي فوتو مع لا فامي. وحتى كاينين كافي تما، منها كافي منها ريستو ميم طون، تقدر تشرب قهوه تركيه ولا تاخد تركي مع الصباح ولا تغدى تما ولا اللي بغيتي. غير هو ما قدرش نصور مالوغوزمون مع الكافيات مسدودين دابا في تركيا كيف كتعرفوا. وبالنسبه للثمن كتدخل تقريبا بشي 5 دراهم مغربيه، لا اكثر ولا اقل. غير هو من الاحسن تجيب معاك كاش الليره، يعني الا جيتي حتى لتما ما كانش فين تصرف اورو، حتى كريدي كارت ما كيقبلوهاش تما. خليكم تكملوا معايا الفيديو. هاد البلاصه هادي نتمنى تردوا فيها البال واحد شويه، حيت الفيديو واحد شي دروج غادي يبانوا دابا صورتهم خصيصا باش نتفكر النهار اللي طحت فيهم اول مره جيت لهنايا. كنت كنصور فيديو حتى لقيت راسي تقلب تما. نتردوا البال. ودابا من بعد ما هبطنا من المغاره، هانتوما كيف ما كتشوفوا احسن بلاصه في الباركي. هذا المنظر الزوين هذا بصراحه ما تشبهش فينا.
ما شاء الله. هادي حتى هي كاينة وسط الشلال، هي كانت معصرة ديال الزيتون في عهد الرومان. يمكن حتى تشوفوها الا مشيتو لتما. قال لي راسي سيري طلي شوفي اش كاين تما. هاي جايز. وهاد البلاصه هادي كاينه في الدخله ديال الشلال، حتى هي يمكن تاخدو منها دي كادو، وكاين فيها بزاف ديال الحوايج زوينين يمكن تاخدوهم كسوفونير ولا الناس اللي عزاز عليكم، واثمنه اللي هي مناسبه وفي المستوى، في المتناول بغيت نقول ديزولي. تقريبا 25 ليره، 26 ليره، 30 ليره البياس هنايا. وكاين شي حاجه اللي بغيت تشربوها تما على برا حتى هي تاخدوها. وهنا كان كيشرح ليا بلي هاد الكوليه هذا كيتبدلوا الالوان ديالو في الضوء، كيعطيك 5 ديال الالوان. قال لي احمر وصفار وزرق ونسيت جوج تانيين ديزولي بزاف. ونتمنى انكم تزوروا هاد البلاصه صراحه، غزاله بزاف وفيها واحد الجو زوين ومريح. الو قربنا للنهايه ديال الفيديو ديالي، ونتمنى ما تكونش ثقيله على قلبكم، وما تنساوش تدعموا لاشين ديالي بلايك سبسكرايب وشير الفيديو. وان شاء الله انتظروني في فيديوهات ما جاي ان شاء الله. وهنا هاد البلاصه هادي على برا فيها بزاف ديال الحوايج اللي يمكن تاخدوهم، فيها صناعات تركيه تقليديه ودي سوفونير، الحوايج اللي يمكن تفكرك بانطاليا لا جيتي ليها. نتمنى انكم تزوروا هاد المدينه حيت غزاله بزاف بزاف بزاف، تستحق الزياره. وهاد البلغه هادي شفتها فكرتني بديال المغرب صراحه، هادي ما عرفتش لاش كتصلح، انا ما عمر شي واحد لابسها تما، غير عجبني وصورتها. ونايا خدينا شي حاجه كليناها ومشينا حدا البحر وسالي الفيديو ديالنا. شكرا لكم بزاف بزاف في المشاهده.